واذا كان على البت بتاعت الربابه دي يا عم اسمها فيولا ربابه يا عم اسمها فيولا ربابه انا هقعد طول العمر احفظك فيها اسمها فيولا فيولا ايه ده استنى ايه في رساله جات لي ايه ده ده هي يا عوض هي مين الربابه اسمها فيولا يا خالد فيولا لا ما تعمليش كده يا جنة انا بعتها على فكره يخرب عقلك طب والله لا دلتها مش مشكله هو شافها يقول عليا بقى مسحتها عشان متردده عشان جبانه يقول اي حاجه المهم يعرف ان انا لسه فاكراها طب وليه ده كله اصلا عشان بحبه يا سالي بحبه مش عارفه اعمل ايه عملت كل حاجه عشان انساه برضه مش عارفه قلت ممكن الخوف يعقلني وان البعد ينسيني قلت المزيكا ممكن تعوضني عملت كل حاجه برضه مش عارفه كل شويه صورته تيجي قدامي لا ده جنان رسمي الرساله دي هتخليه يتهور ويجي الحفله فعلا على فكره انا عملت كده عشان يجي هو وحشني وحشني ضحكته وحشني لفته عليا وحشني هو قاعد في اول صف وعمال يبص عليا وسرحان في مزيكتي وحشني مش عارف اعمل ايه نفسي اعيش الاحساس ده تاني وعلى فكره لو هو بقى ما عملهاش انا اللي هتجنن في عقلي واسيب الحفله واروح اعذبته في نص الحاره والله يا ربي